أهلا بيكم يا أحلى متابعين في الدنيا. قبل ما نبدأ نصلي على النبي. بيبدأ الفيلم مع ست عجوزة اسمها هيلجا، وبنعرف إن عندها زهايمر وطول الوقت قاعدة بتعمل تريكو قدام التلفزيون. وفجأة بتسمع صوت جاي من فتحة التهوية، فبتفتكر إن دي فران وبتتصل بسرعة على شركة مكافحة الحشرات. وأول ما بيردوا عليها بتقول لهم أنا عندي فران في البيت. فبيقول لها الموظف إن في واحد من الشركة هيوصلك في أسرع وقت. وبعدها على طول بيوصل الفني بتاع الشركة وبيدخل علشان يعاين البيت. وفي الوقت ده بيسمع صوت جاي من فتحة التهوية بتاعة الأوضة. ولما بيتابع الصوت بالكشاف اللي معاه بيتفاجئ بجثة في قلب الفتحة، وقبل ما بيطلع بيظهر له عنكبوت كبير وبيسحبه جوه الفتحة. وبتكون هيلجا الموضوع بالنسبة لها عادي، لأن الزهايمر اللي عندها بيخليها تنسى كل حاجة في لحظة. وبنرجع بالأحداث قبل كده، وبيكون في بنت اسمها جين، وبتكون عايشة في بيت مع جدتها أم أبوها وجدتها أم أمها. وبنعرف إن جين بتحب الحشرات بجنون. وفي يوم جين بتروح عند جدتها أم أبوها من فتحة التهوية علشان تاخد اللعب بتاعتها اللي عندها، فبتلاقي عنكبوت صغير في شقة جدتها، فبتعجب بيه وبتاخده معاها لأنه مختلف عن باقي العناكب. فبتسمع جدتها وأم أبوها خبط جاي من فتحة التهوية، فبتدخل الأوضة بسرعة وبتحس إن كان في شخص في الأوضة. فبتكلم ابنها وبتقول له يجي بسرعة، ولما بيوصل بتقول له إن في حد دخل عندي من فتحة التهوية. فبيعرف على طول ان بنته اللي كانت هنا ودخلت من فتحة التهوية. وساعتها بيروح لبنته وبينادى عليها لكن مش بترد عليه، فبيدخل عليها الأوضة وبيفضل يزعق معاها علشان دخلت لجدتها من فتحة التهوية. لكن جين بتعرفه ان هي متحركتش من الأوضة بتاعتها. وبعدها جين بتاخد العنكبوت وبتحطه في برطمان ازاز، فبتنادي على امها علشان تاخد بالها من اخوها الصغير. لكن جين بتقول لها انا ماليش دعوه، بتعند مع امها وبترجع اوضتها. فبتشوف العنكبوت وبتحس ان هو جعان، فبتاخد صرصار حي وبتحطه له في البرطمان علشان تشوف العنكبوت هيعمل فيه ايه. فبتتفاجئ ان هو اكله على بق واحد، وبتكون مش مصدقه ان ازاي ده حصل. وبعدها بنشوف ابوها وبيصلح السباكه عند جارتهم، فبتقول له جارته انت راجل عظيم علشان بتشتغل اي حاجة تصرف بيها على بيتك، غير ناس كتير بتكبر دماغها. وبنعرف ان جاك بيشتغل رسام اصلا وبيحب شغلانته دي وموهوب فيها، لكن للاسف مش بتجيب له فلوس كتير يقدر يصرف بيها على بيته، وعلشان كده قرر انه يشتغل في السباكة. وبعدها بنشوف جينو وهي بتجمع حشرات للعنكبوت علشان يتغذى عليها، فبتلاحظ انه بياكل بطريقة وحشية. وبنشوف بعدها والدة جين بتتكلم مع امها هيلجا، وبتكون صعبانة عليها عشان الزهايمر اللي عندها، وبتحاول تفكرها بالذكريات. فبتفتكر البلوفر اللي عاملاه لحفيدتها جين. وبعدها بترجع على شقتها وبتشوف جوزها مع بنتها وهما بيرسموا، فبتفرح لما بتلاقيه بيقرب من بنته اكتر. وبعدها بيدخل ابوها على جين فبيلاقيها رسمة عنكبوت، فبيلاحظ ان بنته مهتمة بالعناكب. فبتقول له جين مش كنت تستاذن الاول قبل ما تدخل وتشوف رسوماتي. وبعدها بنشوف العنكبوت بتاعه بيحاول يخرج من البرطمان وبيدخل على فتحة التهوية، وبيوصل عند اوضة جدتها. وتاني يوم امها بتطلب من جين انها تلبس البروفة اللي جدتها عاملاه علشان يدفيها من البرد، لكن جين بتتعصب وبترفض تلبسه لانه قديم ومش حلو عليها. وبعدها بيسمعوا الجدة وهي بتصرخ، ولما بيروحوا يشوفوها بيلاقوا البغبغان بتاعها ميت بطريقة مرعبة. فبيكلموا شركة الحشرات وبيفتكروا ان فار هو اللي عمل كده، لكن الفن مش مصدق ان ممكن فار يعمل كده، وبيحس ان في حاجة غريبة بتحصل. فبيبص على فتحة التهوية وبيلاقي نقط دم، فبيقول لهم انا هبدأ في رش البيت كله. وبنشوف جين وهي قاعدة في اوضتها، ولما بتبص على العنكبوت بتلاقيه كبر بسرعة رهيبة، فبتلاحظ ان هو غير العناكب العادية. وبنروح للفني وهو شغال في رش البيت، وبيوصل للشقة اللي جين قاعدة فيها علشان يخلص رش البيت كله. لكن جين بتحاول تمنعه انه يرش عندها، لان في اللحظة دي ممكن العنكبوت بتاعها يموت، فبيعرفها ان لازم يرش البيت كله. فبتوري له جين العنكبوت بتاعها علشان ما يموتهوش، ولما بيشوفه بيتخض من منظره. وبعدها الفن بيخلص وبيمشي، وبالليل بيطلع العنكبوت تاني وبيدخل في فتحة التهوية، وبيفضل ماشي لغاية لما بيوصل لشقة جارتهم مايا. واول ما بيشوفوا كلبها بيفضل يهوهو عليه، فبتروح مايا تشوف فيه ايه. وفجأة بيهجم عليها العنكبوت مرة واحدة علشان يموتها، وبيدخل جوه بطنها وبيفضل ماشي جوه جسمها لغاية لما بيخلص عليها. وتاني يوم جين بتسأل امها عن جارهم ايريك شغال ايه، فبتقول لها شغال معيد في الجامعة وبيدرس علم الحشرات والنباتات، وبتحذرها انها ملهاش دعوة بيه لانها مش بترتاح له. لكن جين مش بتسمع كلامها وبتروح لايريك في بيته من غير علم اهلها، وبتكون واخدة العنكبوت معاها، وبتعرفه ان هي لقت العنكبوت ده في شقة جدتها. لكن لاحظت عليه ان حركاته غريبة على عكس باقي العناكب العادية، وكمان بيكبر بسرعة وبياكل كتير. فبيقول لها ايريك العناكب دي في منهم انواع كتير، في منهم اللي بيكبر بسرعة وفي عناكب تانية عادية. فبتقول له جين هو طبيعي ان العنكبوت يكون في الحجم ده في اسبوع. فبيقول لها ايريك دي حاجة غير منطقية، وبيسألها اذا كان اهلك يعرفوا انك هنا ولا لا.
فبتقول له انهم ما يعرفوش حاجه وما يعرفوش كمان ان مربيه عنكبوت في البيت. فبيقول لها العنكبوت ده نادر جدا واحتمال كبير يكون سام وممكن يأذي اي حد حواليه. لكن جين بتأكد له ان العنكبوت ده بيحبها علشان بتأكله كتير وطول الوقت معاه. فبيقول لها إيريك الحل الوحيد انك تسيبي لي العنكبوت شويه علشان اقدر احدد اذا كان سام ولا لا. وساعتها بتوافق جين وبتسيبه وبتمشي. وبعدها بنشوف ابوها وبيتكلم مع امها وفجأة بيسمعوا صوت جاي من فتحة التهوية. فبيطلع جاك يشوف فيه ايه وفجأة بيتخض جاك وبيقع على الارض لما بيشوف كلب جارتهم ماريا طالع من الفتحة. فبياخد الكلب بيروح يخبط على شقتها لكن مش بيلاقي حد يرد عليه. وفي الوقت ده بيقرر انه يفتح الباب زي الحرامية ويدخل الشقة. واول ما بيدور عليها بيلاقيها واقعة ميتة ووشها مشوه. فبيتصل على الشرطة بسرعة بياخدوه معاهم للقس وبيفضلوا يحققوا مع جاك وبيقولوا له ازاي دخلت شقتها وهي ميتة. فبيكذب وبيقول له انا خدت المفتاح من بواب العمارة. فبيسألوا الشرطة اذا كانت بتعاني من امراض نفسية ولا لا. فبيعرفوا جاك ان اسرتها كلها ماتت من فترة وكنت بلاحظ وهي بتاخد ادوية كتير للاكتئاب بس مش لدرجة ان هي تفكر تنتحر. وساعتها بيتصل عليه جارهم إيريك وبيعرفه على موضوع تربية بنته للعنكبوت. فبيتعصب لما بيعرف ان العنكبوت ده سام ومميت. فبيقول له إيريك ده نوع خطير وممكن يأذي كل اللي حواليه. ولما جاك بيشوف العنكبوت وحجمه بيتصدم. فبيروح بسرعة البيت وبيتكلم مع بنته علشان خبت عليه موضوع تربية العنكبوت الخطير ده. فبتسأله جين عن مكان العنكبوت. فبيقول لها انت مش هتشوفيه تاني خالص وبيتعصب عليها وبيمنعها عن اي تربية حشرات نهائي. فبتنهار جين وبتقول له انت مالكش تمنعني عن الحاجة اللي بحبها. وتاني يوم بتشوف إيريك وهو بيراقب العنكبوت وبيكون حاطه في صندوق ازاز كبير. فبيلاحظ ان حجم العنكبوت كبر لغايه لما بيكسر الازاز وبيخرج منه. وبعدها بنشوف هيلجا وبنتها بتراعيها. فبتقول لها حماتها انت بتقضي طول الوقت عند امك اللي هي اصلا مش فاكراكي. وبتكون حماتها مش عاجبها الوضع بتاع مرات ابنها وبتروح لابنها وبتزعق معاه بسبب اسلوب مراته معاها. فبتقول له انت مش راجل علشان مش عارف تسيطر على مراتك ولا بنتك. فبيقول لها انت ليه بتعامليني وحش كده. قالت له مفيش ام بتكره ابنها بس انت مش عارف تحكم مراتك. وبتسيبه وبتمشي وهي متعصبه وبتروح لشقتها وبتفضل تدور على الكلب بتاعها ومش بتلاقيه لغايه لما بتدخل الاوضه وبتبص عليه في فتحه التهويه. واول ما بتبص جوه الفتحه بيهجم عليها العنكبوت بوحشيه وبيخلص عليها. وفي نفس الوقت بنشوف جاك وهو متعصب بسبب الكلام اللي امه قالته له لانه بصراحه يحرق الدم. وساعتها بتجيله حاله عصبيه وبيكسر الشاشه. فبيترعبوا مراته واولاده من الحاله اللي هو فيها. فبيبعدوا عنه وبيدخلوا جوه الاوضه. فبترجع مراته تحذره انه ما ينفعش يعمل كده قدام اولاده علشان ما يجيلهمش حاله نفسيه ويتعقدوا. وفجأة بيظهر العنكبوت من ورا جاك فبيهجم عليهم وبيوقعهم على الأرض. وبعدها بياخدهم معاه جوه فتحة التهوية. وبنشوف جين وهي قاعدة بتسمع أغاني ومش حاسة باللي حواليها. فبتلاحظ كلب جارتهم ماريا بيهوهو بطريقة غير طبيعية. فبتشيل السماعات وبتقوم تدور على أبوها وأمها بس مش بتلاقيهم. فبتاخد بالها إن غطا فتحة التهوية متشال. وفي الوقت ده أبوها وأمها بيكونوا لسه عايشين وبيحاولوا يقاوموا بكل قوتهم علشان يقدروا يهربوا من العنكبوت. وبنشوف جين وهي لسه بتبص جوه فتحة التهوية وفجأة بيظهر لها العنكبوت. فبتقوم بسرعة تسد فتحة التهوية بالمكتبة علشان ما يقدرش يخرج. لكن بتبص وراه وبتلاقيه خرج من ناحية تانية وراح ناحية أخوها الصغير. فبتروح بسرعة لأخوها الصغير وبتلاقي العنكبوت اختفى. وساعتها بتشغل جين دماغها وبتقرر إن هي تقاوم العنكبوت. وبدأت في عمايل تركيبة من عندها علشان تقدر تسيطر بيها عليه وتحمي نفسها. وبتملى بيه مسدس المية بتاعها وبتدخل بيه في فتحة التهوية علشان تنقذ أبوها وأمها. وبتفضل ماشية في الفتحة لغاية لما بتوصل لشقة إيريك جارهم. فبتنصدم لما بتلاقيه متعلق في الحيطة وميت. فبتروح لأوضة جدتها تسألها تعرف ايه عن العنكبوت لكن بتكون مش فاكرة اي حاجة بسبب الزهايمر اللي عندها. فبتقرر جين في الوقت ده ان ترش المادة بتاعتها على جسمها علشان العنكبوت ما يجيش ناحيتها. وبعدها داني بيوصل لشقة هيلجا علشان يرشها هي كمان. فبيستحوذ العنكبوت عليه وبيسحبه هو كمان. وجين بترجع تاني تدور على اهلها في فتحة التهوية. فبتسمع صوت ابوها جاي من جوه الفتحة. ولما بتمشي ورا الصوت بتوصل لباباها اخيرا. واول ما بتشوفه بترش عليه المادة اللي هي عاملاها علشان خاطر العنكبوت ما يجيش ناحيته. وفجأة بيظهر لهم العنكبوت فبيترعبوا منه وبيقعوا في المكان اللي فيه الجثث. وبيحاول العنكبوت يقرب منهم علشان يخلص عليهم لكن جاك بيرش عليه المادة اللي عاملاها جين فبيبعد عنهم مؤقتا. وفي الوقت ده بنشوف داني وهو بيقع من فتحة التهوية. ولما بيشوف جاك وجين بيحذرهم من العنكبوت العملاق فبيحاولوا يهدوه علشان يفكروا يتخلصوا منه ازاي. وساعتها بيظهر العنكبوت من وراهم فبيحاول داني انه يضربه بمسدس المسامير لكن العنكبوت بيموته وبيسحبه معاه. وبيرجع جاك وبنته للمكان اللي فيه الجثث وهناك بيلاقي مراته وابنه الصغير. وفجأة بيظهر لهم العنكبوت تاني فبيحاول جاك يحمي اسرته باي طريقه لكن جين بتقرر تنتقم منه بكل شجاعه. واول ما بيقرب من الباب الحديد بتنزله عليه فبينقسم العنكبوت لنصين واخيرا بيموت. وفي الوقت ده جين بتقرب من ابوه وبتقوله انها بتحبه جدا. وبيخلص فيلمنا. اشوفكم في فيلم جديد.